الأقدام، وخير من حج واعتمر وصلى وصام، وخير من بوري جسده في التراب فطاب حيا وميتا. وصلوات ربي وسلامه عليه وآله وصحبه ومن سار على دربه واتبع سنته بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا عباد الله ويا أتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم، حاجتنا إلى الإصلاح. إننا في أمس الحاجة إلى إصلاح يشمل جميع مناحي حياتنا. واعلموا أيها الأحبة أنه لا يمكن أن تستقيم الأمور وتصلح الأحوال وأصحابها نائمون لا يسعون إلى ذلك. فإن الله جل وعلا قال: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إن وجد الله جل وعلا منا النية الصادقة في الإصلاح حقا، وأخذنا بالأسباب المتاحة لدينا قدر استطاعتنا، إذا بالحق جل وعلا يأخذ بأيدينا فيصلح اللهم لنا أحوالنا وتستقيم أمور حياتنا. أيها الأحبة الكرام، إذا كنا في اللقاء السابق تحدثنا تحت عنوان أعمال أفسدت الحياة. هذه الأعمال التي حذر منها الرسول صلى الله عليه وسلم وذكر مغبتها، فذكر من ثمارها ونتائجها الوخيمة نعوذ بالله جل وعلا منها انتشار الأمراض والأوجاع والقواعد التي لم تكن معروفة فيما مضى من الأسلاف. وذكر صلى الله عليه وسلم الأخذ بالسنين أي المجاعات، وشدة المؤنة أي الغلاء وغلاء الأسعار، وجور السلطان أي الحكام على المحكومين. كما ذكر صلى الله عليه وسلم قلة القطر أي الغيث الذي ينزل من السماء لتحيا به الأرض والناس والدواب. وذكر صلى الله عليه وسلم تسليط وتسلط الأعداء على المسلمين فيأخذون بعض ما في أيديهم. وذكر صلى الله عليه وسلم انتشار الشقاق والخلاف والبغضاء بين أفراد الأمة. 5 عقوبات ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم نتيجة ل5 أعمال حذر منها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا وهي على الترتيب انتشار الفاحشة، وأظنه صلى الله عليه وسلم يعني بها فاحشة الزنا نعوذ بالله منها. انتشارها هو سبب انتشار الأمراض. نقص الكيل والميزان الذي هو سبب لانتشار المجاعات والفقر والغلاء في الأسعار وظلم السلاطين والحكام للمحكومين. وذكر صلى الله عليه وسلم منع الزكاة الذي هو سبب لمنع الله جل وعلا للقطر أو الغيث أن يتنزل من السماء المطر. وذكر صلى الله عليه وسلم نقض العهد مع الله ورسوله الذي هو سبب لأن يتسلط الأعداء على المسلمين فيأخذوا بعض خيراتهم. وقلت لكم وقتها إن أغنى بلاد الدنيا هي بلاد المسلمين، ولكن للأسف معظم بلاد المسلمين تحت خط الفقر وخيراتها يأخذها أعداؤها. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم السبب وراء الشقاق والنفاق والبغضاء والطغينة التي بين الناس، وأرجع ذلك إلى تنحية الناس للحكم الله جل وعلا في كتابه الكريم، وأن يتنحى الحكام عن أخذ الحق من القرآن الكريم، فنحوا كتاب الله ولم يحكموا شرع الله. هذه الأمور التي أوضحها رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنها أسباب لانتشار الفساد بين الناس. عليك أيها المحب الحريص على أمتك وعلى بيتك وعلى نفسك، أيها الحريص
هناك فساد في شتى مناحي الحياة إلا من رحمه الله. فإن الحريص على أمته، المحب لأمة رسول الله، الساعي إلى النجاة لنفسه ولأمته في الدنيا والآخرة، هو الذي ينظر إلى هذه الأمور بنظرة متحسر على حال أمة قال الله فيها كنتم خير أمة أخرجت للناس، ثم يبدأ فيقول كيف الخلاص وأين الحل وما هي النجاة وما الطرق الذي أتعلق به حتى أنجو وأكون سببا في نجاة أمتي. أيها الأحبة الكرام، إن أول منحى ينبغي أن ننظر إليه بعين الإصلاح هو الذي أنزل الله جل وعلا الكتب حينما بعث الرسل من أجله، ألا وهو تعبيد الناس لرب العالمين، أن يعود الناس مرة أخرى لله راجين رحمته خائفين من عذابه محبين له، يسيرون في دنياهم وهم يعلمون من الذي خلق ومن الذي رزق ومن الذي يميت ومن الذي يحيي مرة أخرى ومن الذي سيوقفك للحساب ومن الذي سيجزيك إما بجنة عرضها السماوات والأرض وإما بنار للكافرين نعوذ بالله من حالهم وقودها الناس والحجارة. إن أول منحى ولا أخفيكم سرا فإنما أنا لكم ناصح أمين إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب، كما قال شعيب عليه الصلاة والسلام، بل وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا لكم، النبي يقول لنا إنما أنا لكم كالوالد أعلمكم، أظن أنه لا يوجد والد يريد الأذى لأبنائه أبدا حتى وإن عق الأبناء الأمر، والله لا يمكن مطلقا لأب أن يدعو على ابنه بالهلاك حتى وإن بلغ هذا الابن من العقوق مبلغا، إذ أن حب الأب للابن فطرة لا يمكن أن تنتزع من القلوب أبدا. فالنبي يقول انظروا إنما أنا لكم كالوالد أعلمكم، وصدق رب العالمين حينما تكلم عن رسوله الأمين فقال قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، أي يعز على نفس النبي ويشق على قلب النبي صلى الله عليه وسلم أن يرى حال العنة والمشقة والضغيضة والضغينة والخلافة والشر الذي تقع فيه أمته، يعز عليه ذلك وهو حريص على أن يمد يديه بأسباب العون والنجاة لك بتوفيق من الله جل وعلا. فالنجاة والسعادة ابتداء في أن ندخل الإصلاح مرة أخرى على عقائدنا. كم إلها تعبد؟ يقول لا أعبد إلا الله. أين أنت من الله؟ أين أنت من نفسك من الله؟ هل نفسك هذه لله؟ هل بعتها لله حقا حينما صنع الله بها فقال إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة؟ الله مد لك العقد للبيع من هذه الصفقة، هذه التجارة، أشتري منك نفسك ومالك والجزاء هو الجنة. هل يمكن لي أن أرد هذه التجارة الرابحة؟ أين أنت من مالك في جنب الله جل وعلا من أداء زكوات وصدقات وعطف على أيتام وفقراء وكسوة لعرايا وإطعام لجوعى وسقيا لظمأ ومعالجة لمرضى ورفع الهم عن مهموم وتفريج كرب مكروب، كل ذلك من بنود البيعة التي بيننا وبين الله في أنفسنا وأموالنا. إننا للأسف بعض الناس منا قلت ثقته في الله حينما يلجأ لسبب من أسباب الرزق وهو يعلم علم اليقين أن الله حرم هذا السبب كالرشوة، يدفع رشوة لنيل وظيفة. وما أعظم
عقود البيعة بينك وبين ربك. أتظن أيها العبد أن هناك رزاق غير الله؟ أتظن أن هناك رزاق غير الله؟ إذا من يلجأ إلى سبب حرمه الله فإن الثقة في موعود الله بإنزال الرزق على العبد قد قلت عند هذا العبد. ومن ثم أقول لكم إصلاح عقائدي. أنا معتقد ومقتنع أن رزقي عند ربي أقسم الحق جل جلاله فقال: فورب السماء والأرض إنه لحق، حينما قال: وفي السماء رزقكم وما توعدون. وفي السماء رزقكم وما توعدون، فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. هل تشك لحظة في أنك تتكلم؟ لا تشك لحظة في أن رزقك في السماء، في أن رزقك في السماء يأتيك من ربك. إن أحدكم يطلبه رزقه كما يطلب، بل أكثر مما يطلبه أجله. حينما أنا أخذ أسلوب وطريقة محرمة لكسب المال، أنا بذلك لابد أن أقول لنفسي: هل اهتزت ثقتك في موعود ربك؟ إنه يرزق الجميع يا رجل، بل إن الكفار الذين أنكروا وجود الله يرزقهم ويفتح عليهم الدنيا. قال جل جلاله: ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ستأتي لحظة يتمنى الكفار فيهم لو أنهم كانوا مسلمين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. إن الله يعطي الدنيا من أحب ومن لم يحب، ولكن دينه لا يمنح إلا لمن اصطفاه الله. فاحمد الله على هذه النعمة وجدد الثقة في ربك. حينما يتأخر الزواج عن ابنة من بنات المسلمين أو ابن، أو يتأخر الإنجاب، أو أن الصحة ضعيفة، أو أن الرزق محدود، أو أن المشكلات في البيت كثيرة، فإذا ببعض الناس ممن اهتزت عقائدهم في الله، ممن يحتاجون إصلاحا عقديا مرة أخرى، يلجؤون إلى أسباب حرمها الله، فيذهب إلى كاهن أو دجال أو عراف أو امرأة ممن تزعم أنها تعرف الأطر، أو هات شيء من الثياب بتاع البنت والثياب بتاع الولد ونعمل له ورقة ونعمل له عمل ونعمل له تميمة إلى غيرها. أتظن يا رجل أن الذي فعل ذلك هذا الرجل الكاهن أو الساحر أو الدجال أو هذه المرأة التي على شكلها، هل تظن أن أحدهما يملك لنفسه ناهيك عن غيره ضرا ولا نفعا؟ لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم، رب العالمين قال له: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير. كان الساحر الدجال لو هو بقى عارف الغيب كما يزعم كان أغنى نفسه، كان برأ نفسه من المرض، كان منح نفسه ذرية. ناهيك عن غيره. فحينما نترك باب الله وندق باب الخلق فيما لا يطلب إلا من الله، فإن هذا اهتزاز وفساد في عقائد بعض الناس. الإصلاح ينبغي أن يدخل هذا المجال أولا. حينما يقول الله جل وعلا: لله ملك السماوات والأرض، واعلم صدر الآية خطير وعجز الآية نهاية الآية خطير. لله ملك السماوات والأرض، حصر الله جل وعلا وشمل الملك في السماوات والأرض لنفسه. ده للفت الانتباه. شوف بعدها يقول: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. بص الاختيار الأول: الملك له، وبما أن الملك له إذن هو القادر العليم بحال الخلق يفعل ما يشاء. يهب، والهبة تكون بغير عوض. وهبتك الشيء لا أنتظر منك أجرا ولا عوضا عليه. يهب لمن يشاء. ليه؟ لأن مش بس السماوات والأرض اللي في ملك الله،
ده أنت نفسك في ملك الله. إن شاء منحك وهبك، وإن شاء حرمك أو منعك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اصرف فلوسك كلها وروح للأطباء جميعا ولم يأذن الله بالإنجاب شطبته فرعين. إنما إن أذن الله وهبك بسبب وبلا سبب. وكم من طبيب قال لمريض أنت ليس لديك عذر أو مانع من الإنجاب ولكن اطلب من الذي يهب. فإذا في لحظة بعد مرور سنوات قلت أو كثرت إذا بالرزق يأتيه والهبة تأتيه من الله فلان زجت حمل بفضل الله. وكم من آخر قال له الطبيب ليس لديك عذر والمرأة ليس لديها عذر أو مانع لديك أو لديها مفيش ولكن الطب عجز. وكم من إنسان سليم مهيأ وإذا بالملك لم يأذن. الله وأنا قلت لكم ذات مرة أقسم لي الولد وقال والله قال الطبيب يا ابني أنت مش هتخلف يقول فظللت شهرا وراء بيتي في الزراعة أدعو ربي. ليه؟ لأن الأبواب البشرية الأسباب المحسوسة العينية أغلقت أمامي فلم يبق إلا باب الوهاب فظللت شهرا أدعوه. ينادى الآن بأبي يوسف فيهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكور أو يزوجهم في ذكور إناث أو توائم ويجعل من يشاء عقيما يمنع من أراد. ليه؟ أصل له ملك السماوات والأرض. وبص عجز الآية بقى للرجل المتأمل إنه عليم قدير عليم بما ينفعك أو يضرك قدير على أن يهب الجميع ولكن كل شيء عند الله له حكمة. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ يبقى لازم تصلح عقيدتك في النقطة دي. الذي ضيق رزقه والذي وسع رزقه تلاقي بعض الناس عندهم فساد في معالجة هذا الأمر. يقول لك ربنا ادى فلان وما اداش فلان ويدي كذا للي من غير كذا ولو ادى الأحد مش عارف ايه كلام الجهل هذا. والله جل وعلا يقول وكل شيء عنده بمقدار. وما تلاقي بالالف كده ورب العالمين اللي بيتكلم تعرف انها للعظمه. إن كل شيء خلقناه بقدر بميزان موزون بحساب محسوب بدقة لا يخرج شيء عن علمه ولا ينفذ شيء من قدرته سبحانه وتعالى. فلازم يحصل لنا إصلاح في الجانب العقدي ابتداء. رب العالمين جل وعلا حينما يفتح الرزق على إنسان أو يضيقه على إنسان وإذا بالمفتوح عليه يظن أن الله أحبه وإذا بالمقدر عليه رزقه يظن أن الله أبغضه. لا يا رجل إن الله يمنح من يشاء ويمنع من يشاء لعلمه ولحكمته. والله جل وعلا يقول في الحديث القدسي إن من عبادي من أعلم أن الغنى خير له ولو أفقرته لأفسدت عليه دينه وإن من عبادي من أعلم أن الفقر خير له ولو أغنيته لأفسدت عليه دينه. أنا جت علي يوم ما لقيتش بقيت بصلي وأنا مخنوق وبقول الدرس وأنا متضايق قلت سبحانك يا رب فعلا الإنسان فينا لو نظر إلى تقدير الله فيه لاستراح. طب هو مدينك عشان لو خد منك ممكن دينك يضيع. طب الفقير لو اتفتحت عليه ممكن دينه يضيع. فينبغي علينا ألا نأكل بأعراضنا وبديننا عرض الدنيا. فالإصلاح الأول أيها الأحبة ينبغي أن يكون في جانب الله جل وعلا. شغال في شغلانة حرام سيبها وما تقولش لما يجيلي الشغلانة الحلال أسيبني. لا هتشرف على ربنا. هو الذي اشترط على
يتقي يجعل له مخرجا ويرزقه. ادي فعل الشرط وادي جواب الشرط. مش ومن يعمل في الحرام ويقول يا ريت هيجيله الحلال، لا. ليس الايمان بالتمني ولا بالتحلي، وانما الايمان ما وقر في القلب وصدقه العمل. لازم انت اللي تبدا. سيب الحرام وسياتيك الحلال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك شيئا لله عوضه الله. ايها الاحبه الكرام، اصلحوا احوالكم مع الله، عودوا اليه يا شباب. ربك يناديك ولا يغلق الباب في وجهك ابدا. ان صدقت مع الله نجاك الله في الدنيا واسعدك في الدنيا والاخره. قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. اصدق مع ربك يصدقك الله جل وعلا. هو الذي بيده ملكوت كل شيء ولا يعجزه شيء في الارض ولا في السماء. خزائنه لا تفنى، وان من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم. هل امسكتم الماء في السماء او امسكتم الماء في الارضين او حصلتم الماء قدر استطاعتكم؟ بل انكم لا تعلمون حقيقه شربة الماء التي تشربون، وانما هي في معلوم الملك الذي خلق جل جلاله. الجا اليه وتب اليه وعد اليه وقل له: يا رب خذ بيدي، يا رب علمني، يا رب فهمني، يا رب اقبضني اليك وانت عني راض. لن يهملك ابدا، والله لن يهملك. ايها الاحبه الكرام، اذا اردنا الاصلاح فلا بد ابتداء وانتهاء من اصلاح الحال مع الله. ارجع لربك. اللي بياكل رشوه بلاش فيه. الموظف اللي ما بيأديش مصالح الناس الا لما يدفع له الجنيه في الدرج يتقي الله فيه، فانه بذلك يدخل نارا على ابنائه يؤكلهم سحت. والجسد الذي ينبت من سحت مصيره الى النار والعياذ بالله. بل انه مانع لقبول الدعاء. يدعو ويدعو ويدعو واتى اشعث اغبر يضع رجليه في الغرز يسافر الى الله ويقول: يا رب. واذا بالرب جل جلاله يقول له: ماكلك حرام ومشربك حرام وملبسك حرام وغزيت بالحرام فأنى يستجاب لك. أنك بيت ابنك جعان ما تأكلوش حرام. بيت ابنك جعان وما تأكلوش حرام. الموظف الذي لا يؤدي عمله إن هذا من قمة الإفساد، وسببه الأول هو أن العلاقة بين هذا الموظف وبين الله حدث فيها خلل، فلا بد من العودة. أقول قولي هذا استغفر. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا وطب قلوبنا محمد رسول رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه والتابعين له باحسان الى يوم الدين. ايها الاحبه الكرام، ان الرجل المسؤول في اي مسؤوليه ولا يؤدي عمله مما يؤدي الى افساد احوال الناس صلاحه ابتداء في إصلاح عقيدته في الله. إن الذي يهمل صلاته لكسب مال أو لتحصيل منفعة لأبنائه إن صلاح حاله وحال أبنائه في عودته إلى الله. لا قطع، بل إن صلاح الأمة كلها، حاكمها ومحكوميها وكبيرها وصغيرها وقريبها وبعيدها، لن يكون ولن تنفي الفعل المضارع، لن يكون إلا بالإصلاح مع الله ابتداء. ليه؟ لأن احنا ناس مؤمنة مسلمة كلنا لا إله إلا الله، فما ينفعش نبص على مستوى الدنيا بس. ما ينفعش تبص تحت رجليك وتقول أكل النهارده وأشرب وخلاص انتهت. طب لما أموت يحلها الحلال؟ لا. الغرب الذي لا يعرف الله كثيره ده يقول الكلام ده ويجري على الدنيا كما شاء بالحلال بالحرام، يعمل اللي هو عايز يعمله. ليه؟ لأنه لا يعلم ربا سيقف أمامه هذا العبد ويقول له: رب، من أين أتيت وفيما أنفقت؟ ماذا عملت فيما أوليت؟ إنما نحن حينما أنكر الكفار الأول البعث
المسلمين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. فلو عقل هؤلاء الذين في الغرب الحقيقة لأسرعوا بالإيمان، وكثير منهم ذنبه في رقبة كثير منا حينما نصدر لهم صورة عن الإسلام سيئة، حينما ينظرون إلى أحوال بلاد المسلمين فيجدون الصراعات والخلافات والمشكلات والفقر والبغضاء والسرقة والفساد في كل المستويات. من كثير من الناس يقولون هل هذا هو الإسلام؟ يأبون أن يقبلوا هذا حينما نصدر لهم أن الإسلام هذا دين القتل والذبح ويصور من البعض للغرب أن الإسلام هو دين الإرهاب. هذا هو الإسلام؟ كيف يدخلون في دين الله؟ وكيف يقبلون سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهم يرون من أمثالنا ما يخالف الله ويخالف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فلا بد من الإصلاح ابتداء في جنب الله جل وعلا بالتزام أمره واجتناب نهيه واتباع هدي نبيه صلى الله عليه وسلم وتحكيم شرع الله في كتابه وفي صحيح سنة رسوله في نفسي ابتداء وفي بيتي وأسرتي وفي بلدتي وفي دولتي وفي مجتمعي وفي أمتي. هذا هو رسول الله الذي أتى ليملأ الدنيا الخير كلها. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. في ضلال مبين. هتفضل مشغول بالدنيا، هيديك الدنيا وما تيجي تموت، لما تيجي تموت هتاخد ايه معاك؟ وانا اناشد كبار السن اتقوا الله في انفسكم، انتم اوشكتم على الوصول، فاصلح العلاقه فيما بقي من عمرك يغفر الله لك باذنه ما مضى من عمرك. واناشد الشباب الذي هم كثير منهم الدنيا، لسه متخرج، اول حاجه يعملها عايز وظيفه وعايز يتجوز. طيب انا يا شيخ عايز تلاقيني عمال في الجامع ودي دروس للعيال في البيوت وتعلم قراءه وكتابه ويجي لي العيال البيت ومال هي كل ده كله عشان ايه؟ يا ريت عشان ببلغ القران وبعلم ايات الكتاب وسنه رسول الله عشان جنيه، والتسعيره النهارده ب 20 بعد اسبوعين لا في الترم الثاني ب 25. ايه ده؟ الشاب من اليوم لسه متخرج من الكليه ما يعرفش الالف من الباء عمليا، جاب امتياز. انا فتحت مجموعه ودروس ومن مجموعه لمجموعه ومن مجموعه لمجموعه، واين صلاه الجماعه؟ سلوك. ان فساد الاخلاق منتشر بين كثير منا، نسال الله العفو والعافيه، في المواصلات وفي البيوت وبين الجار وجاره. مش عايزين ننشر ولكنها منشوره للاسف. ان الناظر بعين المحب لامته يريد الاصلاح لها لابد ان يفيق. ابدأ بنفسك، استقم كما أمرت ومن تاب معك. ايه يا اخي؟ هي خلاص العملية وصلت بنا الحالة ان هي خلاص الدنيا الجنيه وحسب، ونسينا ان الله قال وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ولما علم الله بعلمه الابدي القديم الازلي الباقي ان الذي يشغل الكثير من خلقه هو المال اردف مهمة العبادة في الناس بقوله لا أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا، ثم أردفها بالقضية التي تشغل الكثير منا ويرزقه من حيث لا يحتسب. اشبع. ولو كان لابن آدم واديا من ذهب لتمنى الثاني، ولا يملأ عين ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من يتوب. كفاية. بس لو فتحت لنفسك العنان لن تقنع النفس أبدا، والنفس إن لم تجبرها على الطاعة أجبرتك على المعصية. وصدق من قال فيها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. اللي طهرها وينميها بما يرضي الله هذا هو المفلح. وقد خاب من دساها أي من أوبقها. ربما يكون طلبي للمال في نظركم شيء طيب إلا أنه للأسف يكون سببا لهلاك. فما قيمة المال إذن؟ كم من أخ هجر أخاه من أجل ماله. لو قيل له إن أخاك على فراش الموت افديه بمالك يقول سأبذل كل مالي. إذا كنت تستطيع أن تبذل كل مالك لنجاة أخيك من الموت فلماذا قطعت رحمك
رحمك ومزقت علاقتك بأخيك من أجل دنيا، جنيه، من أجل حائط، من أجل أوضة في البيت، من أجل قيراط أرض، من أجل كلمة زوجة الأخ مع زوجته، تمزقت الأسر. لماذا هذا الفساد الأخلاق؟ الشباب، وانظروا إلى شبابنا في الشوارع من ناحية اللفظ ومن ناحية الشكل ومن ناحية المعنى ومن ناحية المضمون ومن ناحية سبحان الله، تجد سب وقذف ولعن وتهريب. تكون الجماعة تقام في المسجد والتسجيل على الموتوسيكل شغال بأغاني وفسوق وفجور وكلام يغضب الله سبحانه وتعالى. يا أخي لا تشوش على المصلين، يا أخي هناك مرضى، يا أخي والله العظيم في إنسان مريض محتاج لثمن المسجل اللي أنت حاطه على التسجيل ده، محتاج لثمنه عشان يجيب علاج، بل محتاج إنه يرتاح من الدوشة. لما أتى الرجل إلى رسول الله وقال يا رسول الله دلني على أفضل الأعمال، قال تصدق، قال فإن لم أجد يا رسول الله، قال اصنع لأخرك، ساعد واحد ما يقدرش يعمل مصلحته بإيده، فإن لم أستطع يا رسول الله قال كف أذاك عن الناس تكن صدقة منك على نفسك. كف أذاك عن الناس، مش قادر تخدم أمك رسولك المصطفى، مش قادر تخدم خلق الله، كف أذاك عنه. أيها الأحبة الكرام، إننا في حاجة إذا أردنا الأمن والأمان أن نعود إلى الله ابتداء. قال جل وعلا آية أسأل الله أن تكون عنواني في الدنيا ونصيري في الآخرة: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أن من آمن بالله أصلح اعتقاده في الله ولم يختلط هذا الاعتقاد بشيء من الشرك لله جل وعلا، حقق الله له الأمن والأمان وجعله من المهتدين. إنما يبقى نايم وخايف قاعد ليه؟ مفيش أمان، لأن مفيش إيمان داخلي عالي يطمئن القلب. أين الراحة؟ لابد إذ أردنا الإصلاح لابد من العلم، والعلم هذا ينفي فساد الفكر. وصدق من قال اسمع: علم أزال لبسا خير من مال أغنى نفسا. علم أزال لبسا خير من مال أغنى نفسا. يعني تتعلم مسألة بالشبهة اللي عندك تنكشف أفضل من أن يأتيك المال فتطعم نفسك وتكسوه. ليه؟ لأن النظر من الله ليس إلى الأجساد ولا إلى الصور، وإنما إلى القلوب والصدور. إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. أيها الأحبة الكرام، إن أردنا الإصلاح حقا عندك ثلاثة لازم تشتغل عليهم: المربي، المعلم، الحاكم. ثلاثة: المربي الأب والأم، المعلم الشيخ والمدرس والصانع صاحب الصنعة، والحاكم أي المسؤول قلت أو عظمت مسؤوليته. ثلاثة دول لو انصلح حالهم بفضل الله انصلح حال المجتمع بإذن رب العالمين. وإذا حدث خلل فيهم أو في أحدهم أتى الخلل إلى المجتمع من جانبه. نسأل الله العفو والعافية. الأب والأم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. الأب من المسؤول عن ابنك وعن ابنتك إن لم تكن أنت أيها الأب وأيها الأم. الابن هذا الذي يخرج بثيابه وأخلاقه ومعاملاته السيئة، لو أنه خرج من بيت أب يقول له اتق الله، لا تفعل ذلك، لا تنشغل بفلان. وبعدين احنا بنيجي نرجع المشكلات يقول لك اصل اصحاب الواد وحشين. ايوه، طب ما هو صاحب الواد ده له اب وام، ليه خلوه وحش؟ وابني له اب وام، ليه خليته وحش؟ وابني شارك، وهكذا. فابدأ بمسؤولياتك. الواد ده عامل كابوريا وشعره من فوق طول النخله ومفيش شعر على الجناب، خليه نايم وقصهوله. تقدر؟ يقول الواد كبر ورجليه شلال وده ممكن يرفع عينه فين؟ ما هو هيرفع عينه فين؟ عشان الرواسب القديمه، الاهمال من البدايه. انت همك الواد رجليه شلال واجري، هات جنيه اشتغل. الواد يجري على شرم الشيخ ابراهيم ويجري
الثاني على أي المهم الجنيه. لا، شوف الجنيه جاي منين، شوفوا جابوا من حلال ولا من حرام. ولذلك احنا بنعاني ليه كتير من الشباب واقف يقول لك فلان الفلاني اتضرب في الشارع الفلاني بالنار عشان كان ماشي بحشيش وماشي ببنك وماشي الله. حافظ على ابنك، حافظ على المجتمع. الام لو رأت ابنتها خارجه متبرجه، ليه يا ستي؟ عشان تتجوز؟ لو في عرس او فرح حوالينا تلاقي الام بعت ابنتها بكل اشكال الزينه. ليه؟ لما رحم ربك. ليه؟ عشان تتشاف. ما هي كده هتجيب عريس شكلها. الجواز النهارده وتاني يوم المشاكل تدب. كنا بنزغرط ونطبق امبارح وبنصوت وننط النهارده. معلش باللغه عشان النساء. لا يا ستي، علمي بنتك الحلال والحرام، واعلمي ان حفاظك على عرضها من نظر الناظرين اليها هو قمه الفلاح. واعلموا ان الاب والام اذا فرط في دوره او دورها اتى الذئاب الى الاغنام فالتقموها وافترسوها اشد افتراس. روي ان امراه كانت مع زوجها ولكنها سارت في طريق وزوجها يقضي حاجه له، فاذا بذئب رجل فزدان تلفان اذا راى المراه لمزها يعكسها. فلما اتى زوجها اذا بهذا البطال يتركها ويفر. فانشدت المراه قائله: تعوي الذئاب على من لا كلاب له وتتقي مربض المستسفر الحامي. يعني لو عندك اغنام بتجيب مجموعه من الكلاب للحراسه حواليه، ما يقدرش الذئب يعتدي على الاغنام في وجود الحراس هؤلاء الكلاب للاغنام هذه. بص المراه بتقول: لما تركني زوجي اعتدى علي هذا الذئب، ولكنه لما اتى الحامي لظهري من الناس وهو زوجي فاذا بالذئب فر. ولا تقصد التشبيه بالكلب للمهانه، وانما للقوه والاندفاع. وبعدين قالت كلام جميل قوي، قالت: الديب بيخاف من المستسفر الحامي. المستسفر هو الكلب الذي يضع ذيله تحت مقعدته ورأس الذنب إلى الأمام، قاعد على ذنبه اللي هو ذيله والديل وشه للأمام مش لورا. لو الكلب قاعد وذيله إلى الخلف اعرف إنه مرحرح، خش واعمل اللي أنت عايز تعمله. إنما لو وضع ذيله استسفره كما تستسفره المرأة حين نزول دم الحيض بالفرصة، أي بقطعة القماشة أو القطن، هذه تحمي هذه المنطقة. فإذا فعل الكلب هذه الفعلة اعلموا أنه على مهبة الاستعداد للانطلاق والافتراس. فإذا نسيت ابني والأم سبت ابنها أو بنتها لمن يعمون عليه من الذئاب فمن يحميهم؟ ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول. فالإمام راع في رعيته ومسؤول، والرجل راع في بيته ومسؤول، والمرأة راعية في بيت زوجها اسمع وولده ومسؤولة، والخادم راع في مال سيده ومسؤول، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. اسمع هذا الحديث. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم فيما رواه معقل بن يسار، والحديث في الصحيح، يقول النبي فيما رواه أبو هريرة رضي الله عنه والحديث في الصحيح، يقول أبو هريرة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كان رجل في أغنام له راعي غنم، فعلى عليه ذئب فأخذ شاة منها، أخذ واحدة من الأغنام، فاتبعه الرجل راعي الأغنام حتى استنقذها منه، أخذها من الذئب، فنظر الذئب إليه وقال: الذئب وقال: استنقذتها مني اليوم، فمن لها يوم ليس لها راع غيري، من لها يوم السبع. فقال الناس: سبحان الله، ذئب تكلم.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده أؤمن أنا به وأبو بكر وعمر، رغم أن أبا بكر وعمر لم يكونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. الذئب بيقول للرجل: أنت خدتها منه لحقتها النهارده، سيأتي عليها يوم السبع وهو يوم انشغال الناس، يوم الإهمال، ولا يكون لها راعي غيري، أي الذئب. أيها الأحبة الكرام، الأب والأم، الشيخ والمعلم والصانع والقدوة، إن لم أفعل بما أقول كنت وبالا والعياذ بالله. المدرس الذي يسب ويلعن في حصته ويشرب المسكر ويشرب التدخين وغيرها من المفسدات على حسب الأنواع، طب ما هو ده بيعلم الابن اللي عنده. والرسول صلى الله عليه وسلم هو القدوة والأسوة لنا، كما قال الله في حق نبيه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. هو المعلم الأول. فعلى كل ما، حتى الصنايع، عندك ابن بتعلمه نجارة، بتعلمه حدادة، بتعلمه ميكانيكا، بتعلمه سباكة، علمه الأخلاق، عرفه ربنا، علمه الرحمة في معاملة الناس. والحاكم الذي إذا صلح جعله الله في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظل الله، والذي إذا فسدت الرعية. ليه؟ لأنه هو مسؤول كبير قوي. ليه؟ لأنه ممكن بكرة قلم يلغي الهم اللي انت شايفه ده. كباريهات بكرة قلم من الرئيس أو الحاكم المسؤول الغي الكلام. خمر بكرة قلم تتلغي. هو مش مانع البرشام؟ وبقى الشريط ب 150 جنيه اللي هو بتاع السوق السوداء بقى. ليه؟ في مسؤول لو بص للخمر وبص للعري وبص للفجور وبص للإعلام تنصلح أحوالك. ولذلك هو على خطر عظيم. هو على خطر عظيم. طبعا مش بقول الكلام ده عشان انت بقى ايوه يا جماعه بقى اللي مصمص شفايفه ايه والله. ابدا بنفسك. انت السبب في ظلم الحاكم ان كان ظالما لك. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. فوق. نسال الله ان يعافينا من كل سوء. اللهم استر عيبنا واصلح احوالنا وتولى امورنا واجبر كسورنا وكن لنا ولا تكن علينا. من شرور خلقك سلمنا وعلى طاعتك أعنا وإلى غيرك لا تكلنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وجسدا على طاعتك صابرا ورضا بالقضاء. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي والحمد لله رب